صوتك، انت وحده وقحه. يعني وقحه وقليلة ادب. Hi، بدك نرجع نقول hi؟ يلا ايه. Okay. Hi، كيفكم حبايبي؟ ان شاء الله تكونوا تمام. رجعت لكم بفيديو جديد. فيديو اليوم معنا لانا ولين. ما كنت بعرف انه رح نطلع كلاتنا مبينين توأم، ابيض وابيض واحمر واحمر. فيديو اليوم حبينا نعمل تحدي الذكاء بين الاخوة. كيف الذكاء عندكم؟ Full. Full، يعني في ثقة full. طبعا. في قدامنا هذا الباز، بيتر رح يسألنا أسئلة، وإذا بتعرفوا الجواب، إذا بتعرفوه رح تكبسوا على هي لحتى جاوب. Okay. جاهزين؟ Yes. Okay بيتر، يلا. 3 2 1. ايش؟ ما هو الحيوان الأسرع في العالم؟ لا ما بيصير. شو كبست اول؟ شباب، احنا لسه في الأول. بس مش شرط، اسمع، مش شرط تكمل السؤال اذا انا عرفت انا.